السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا عند صالونات ابراهيم الطلياني من جديد. ليلة مباركة إن شاء الله، ليلة القدر 2024 مباركة إن شاء الله. الله يدخل عليكم إن شاء الله بالصحة والعافية وطول العمر والهنا. قبل ما نبدا في الشرح ديال هذا الفيديو هذا، كنشكر جميع الزبناء ديالي اللي كيدعموني في القناة ديالي. كنشكر جميع الزملاء داخل الوطن وخارج الوطن اللي كيدعموني بلايكات في القناة ديالي وبالتعاليق المحفزة. ففي الحقيقة أنا فرحان بزاف لأن كنلقى واحد التعاليق مزيانة وكتفرحني واللي كتخليني أنني نزيد لقدام في هاد الميدان هذا، الميدان ديال النجارة العامة. فكنشكركم كاملين داخل الوطن وخارج الوطن، وخصوصا الديار الإيطالية. اليوم بغيت نشارككم معايا هذا الصالون هذا ديال البوليستير، بالاخص هذا الصالون هذا اللي عجبني بزاف وبغيتكم تشاركوه معايا. هذا الصالون ان شاء الله غادي يمشي لطورينو ان شاء الله ديال الايطالية. في الحقيقة عجبني بزاف هذا ال style ديال هاد الطبلة هذه ovale بهاد الطريقة بحال هكا. هذه فيها 1.20 متر على 80، جات غزاله. ها هي وهادو les cendriers ديالها، هادو les cendriers ديالها. الحقيقة صالون طلع غزال، ولكن ان شاء الله ما غيطلع ان شاء الله مزيان حتى يتفرش. هذا ال côté، انا ال côté كنديرو شوية غليظ، واحد شوية تقريبا فيه واحد 8 سنتيم. حقيقة صالون طلع غزال. هذا l'éponge ديالو، éponge qualité 33، احسن la marque في l'éponge. arrondi من القدام. هذا درت ليه l'ABS. احسن la marque 33، ولكن première qualité، premier choix. الحقيقة انا ركزت على الصالون بزاف لانه عجبني بزاف. الله يدخلو على مولاتو ان شاء الله بالصحة والعافية ان شاء الله. الله يدخلو بالربح ان شاء الله. بالنسبة لهاد ال ovale هذه، بالنسبة للناس اللي كيكون عندهم شوية الضيق شوية في البيت، كيديروا هاد ال ovale بحال هكا. والناس اللي عندهم اتساع راه كيديروا بحال هاد الطبلة بحال هكا، هذه كبيرة فيها 130 اولا هذه فيها 120 متر. كاين هاد الشكل الاخر حتى هو، ها هو حتى هو طلع غزال. ها هو ها الكوانات ديالو. كاينه الطبلة ovale حتى هي ان شاء الله غتمشي ديال الفرنسية، غتمشي لفرنسا ان شاء الله. وهاد الطيافر ان شاء الله غادي نصيفطهم ان شاء الله لايطاليا ان شاء الله، روما. هادو غادي يمشيو لروما ان شاء الله. فانا رهن الاشارة ديال الجالية المغربية في ايطاليا، في اوروبا، وبالخصوص بايطاليا بحكم البلد اللي كنتمي اليه واللي كنسكن فيه. اللي بغى شي حاجة الف مرحبا. بالنسبة للهاتف ديالي ديال المغرب 06 61 62 29 04. هذا بالنسبة للهاتف ديال المغرب 06 61 62 29 04. بالنسبة للهاتف ديال ايطاليا 00 39 32 97 96 60 53. هذا بالنسبة للهاتف ديال ايطاليا. بالنسبة للعنوان سوق القريعه الرقم 244. وانا اصلا معروفش بالرقم، معروف بالاسم ديالي هو ابراهيم الطلياني. فاللي بغى يسول عليا يسول على ابراهيم الطلياني. الف مرحبا بالجميع، اللي بغى شي حاجة انا راه الاشارة. وحتى الناس، بالنسبة للناس اللي ما عندهمش transport، نقدر نتكلف لهم بال transport. كاينين الناس كنتعامل معاهم في ال transport. بالنسبة لايطاليا، اللي بغى شي حاجة الف مرحبا. كاين واحد الصالون ان شاء الله من بعد العيد ان شاء الله غنحطوا لكم، حتى هو غادي لايطاليا. هذه هو الطابله ديالو، حتى هو غادي لايطاليا ان شاء الله من بعد العيد ان شاء الله غادي نحطوا لكم هذا الفيديو. هذا حطيته بالمناسبة ديال ليلة القدر 2024. اللي بغى شي حاجة الف مرحبا عند ابراهيم الطلياني، وعيد مبارك سعيد ان شاء الله. يعني نسبق عليكم قبل ان شاء الله، عيد مبارك سعيد ان شاء الله. الله يدخلنا ان شاء الله بالصحة والعافية والهنا والسلام ان شاء الله، وطول العمر لجميع العائلات المغربية اينما كانت، داخل المغرب وخارج المغرب. ابراهيم الطلياني راه الاشارة ديالكم، اللي بغى شي استفسار ولا شي حاجة الف مرحبا. بالنسبة للهاتف ديال الطاليان راني ذكرته، بالنسبة للمغرب راني ذكرته. الهاتف ديال الطاليان 00 39 32 97 96 6053. وبالنسبة ديال المغرب 06 61 62 29 04. فشكرا لاي واحد كيدعمني في القناة ديالي ب les commentaires، بالتعاليق المناسبة، التعاليق المحفزه اللي كتحفزني وكتخليني انني نزيد لقدام ونبدع في هذا الميدان هذا. واخيرا نخليكم ان شاء الله الى فيديو قادم ان شاء الله، وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.